المشاكل اللي ممكن تقابل اي حد ما سجلش علامته التجاريه مشاكل كتيره جدا. اول حاجه فيهم ان علامتي بتبقى عرضه ان حد غيري يسجلها باسمي. يعني لو انا عندي علامه وما سجلتش العلامه بتاعتي، ممكن اي حد الصبح يروح يقدم تسجيل العلامه دي في العلامات التجاريه ويوافقوا له عليها باعتبار ان هي مش موجوده عندهم في السجلات. الجزئيه الثانيه ان تسجيل العلامه التجاريه نفسه لو انا سجلتها ده بيكفل ليا الحمايه القانونيه. الحاجه الثالثه ان لما بيكون عندي علامه تجاريه مسجله ده بيديني حمايه ان انا اروج لمنتجي بشكل قوي وكبير. هصرف على منتجي كدعايه واعلان، هنجح منتجي بشكل قوي جدا لان الاسم بتاعي، فانا هقدر اسسته كبراند في السوق يقدر يتوسع وينتشر بشكل كبير. تسجيل علامه تجاريه بيدي مصداقيه عند المستهلك ان انت مسجل علامتك وموثق حقوق ملكيتك العلامه التجاريه، وبالتالي المستهلك هيثق فيك ان انت علامه تجاريه مسجله. وبرده من ضمن اهميه تسجيل العلامه التجاريه ان انا من حقي قانونا انتفع بهذا التسجيل كحق تصرف قانوني، ان انا اقدر ابيع الاسم ده بعد فتره لو انا حبيت ابيعه بمبلغ كبير واكسب. لو انا عندي علامه تجاريه مسجله اقدر اصدر بره مصر التسجيل طبعا في الدول الاخرى. طبعا مميزات تسجيل العلامه التجاريه مميزات، او اهميات تسجيل العلامه التجاريه اهميات لا حصر لها، حاجه مهمه جدا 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 يعني. ومن ضمنها طبعا ان انا في الاول وفي الاخر بوثق تعبي، بوثق مجهودي، بوثق نجاحي للاسم. لو كل اللي انا بعمله ده كله وكل نجاحي كشركه او مؤسسه بتدير حاجه معينه او بتدير منتج معين ونجحت في تسويقه وعملت انتشار ليه قوي جدا، والاسم ده مش مسجل، كل نجاحاتي في هذا الاسم اصبحت ملهاش اي معنى.